الحب، علاش الحب؟ المدام ديالو ناعسه تما هو كاين. Tu Chile. ¿Y tú? Yo Marruecos, el desierto de Marruecos. Ya. Sí. Ya. Qué bien. Te felicito grande por este lado entonces, pues. Claro. Es tu mujer, sí, ¿verdad? Sí, mi mujer. Ah, porque estaba hablando aquí en el vídeo, he dicho Sí, muy que bien, muy bien, sí. Mira el amor. La mujer está dormida y él está cantando. Te está tocando, claro. Sí, pero bueno, encantado. Eco, eco. Venga, gracias. Hasta Chao. luego. السلام عليكم الاخوان، تحية لكم، تحية للجميع، والصلاة والسلام على اشرف المرسلين. المهم في هذا الفيديو يا الخوت غادي نتجول بكم من لوس كوراليس ديالنا حتى لواحد المدينة بعيدة على لوس كوراليس ديالنا ب 16 كيلومتر اللي هي توري لا فيغا. توري لا فيغا الخوت معروفة في كانتابريا ومعروفة في اسبانيا بكاملها، يعني شحال من واحد تقول له توري لا فيغا يعرفها، تقول له سانتاندير، واخا سانتاندير العاصمة الكانتابريا وما يعرفهاش. المهم هاد توري لا فيغا فيها بزاف ديال المغاربة. علاش فيها بزاف ديال المغاربة الخوت؟ لحقاش فيها الكرا شوية رخيص على سانتاندير، وكذلك فيها واحد شوية ديال المعيشة رخيصة. المهم هاد توري لا فيغا غادي ندوزو على بزاف ديال البويبلويات من لوس كوراليس ديالنا استا توري لا فيغا، غندوزو على بزاف ديال البويبلويات. من بين هاد البويبلويات راه بيناهم في واحد الفيديوهات لاس كالداس ديالنا، بيرنوليس، كارتيس. المهم هادو غندوزو عليهم وبالمقاتله ديالي، يعني راه ماشي على رجليا، ماشي في التران، ماشي في الطوبيس، ماشي في الطاكسي، غادي نمشي بالمقاتله ديالي. يعني تشوفوا شي مغامرة، تشوفوا شي رحله بحال هكذا، راه المقاتلة. مع العلم الخوت غادي تشوفوا هنايا الساعة شحال، الساعة الخوت هي هادي. المهم هنايا راه عندي ناقصه ساعة، عندي ناقصه ساعة، خصني نزيد ساعة على اساس، المهم راه زايدة ساعة هنايا، خصني نزيد واحد الساعة في هاد الساعة، خصني نزيد واحد الساعة في هاد الساعة. المهم شحال الساعة؟ المهم راه عندنا هنايا الخوت 2:45 اللي هي 3:45، 3:45 الخوت. قرب الاذان، الاذان كيودن مع 9، يعني باقا 5 السوايع، يعني باش غادي نضربو 16 ساعة، 16 كيلومتر، باش غادي نضرب 16 كيلومتر مشيه، غندور تمايا واحد الدورة وغادي نبين لكم شنو كاين كي دايرة المدينة تمايا، ونعاود نجي واحد 16 كيلومتر، يعني 32 كيلومتر غادي نضربها مشيه ومجي 32، يعني 16 16 32، وزيد عاوتاني ديك المدة اللي غادي نضربو شي لقطات تمايا في الطور لا فيغا. واش غادي نوصلوا مع 9 لهنايا ان شاء الله باذن الله، وعادو خصني نوجد الماكلة. المهم يلا نهبطوا للكراج، نهزوا المقاتلة ونجيبوها تما. يلا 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 الخوت يلا. المهم الخوت اول حاجة كما قلت لكم غادي نمشيو نهزوا المقاتلة في الكراج. المقاتلة ديما موجودة للحرب. المهم حرب الطرق. هذا هو الكراج الخوت، نحلو الكراج هذا راكم شفتوه في واحد الفيديو بعدا déjà. المهم كما كتشوفوا المقاتلات هنايا، كاينه المقاتلة، هاد المقاتلة نتاع الضو، وكاينه هاد المقاتلة قديمة بزاف، شي ناس غادي ندخلها للرويض وغادي نخرج بها في هاد البويبلو ان شاء الله باذن الله. كاينه هاد المقاتلة اللي ما كنستعملهاش، هادي ما غاديش نستعملها، وكاين هاد المقاتلة هادي اللي غادي نستعملها ان شاء الله، راه خفيفة ظريفة مسكينه، هاد المقاتلة خفيفة ظريفة ان شاء الله باذن الله. المهم غادي نخرجوا الخوت من هاد الكراج ان شاء الله. الطريق ديالنا غادي نبقى نبين لكم لقطات وتشوفوا كيفاش دايرة القضية. غادي كتشكى مسكينه تقول لي يلا نمشيو، مشينا. المهم الخوت هنايا غادي ندخلوا لواحد البلاصة سميتها بوليغونو. بوليغونو الخوت وهو واحد البلاصة تكون فيه بزاف ديال الشركات، كيكونوا فيه بزاف ديال الشركات. غندخلوا له هنايا ان شاء الله باذن الله، لحقاش في وسطو كاينه الطريق باش غادي نمشيو للمدينة. المهم طوري لا فيغا ان شاء الله باذن الله. كما كتشوفوا الخوت هنايا كلشي مخضر، الجبال، البويبلو خليناه لهيات الخوت، بويبلو لهيات. المهم غادي نشوفوا هنايا، نجيبوا الذرة باش تشوفوا كيفاش دايرة القضية في هذا البوليغون. وما فيهش بزاف ديال الشركات لحقاش راكم عارفين بويبلو شوية صغير، ضروري يكون البويبلو حتى البوليغون يكون حتى هو شوية صغير، ما فيهش بزاف ديال الشركات الخوت. هذه هي الذرة. المهم شركات كاينه، هذه هي الاولى، كاين عاوتاني من الليات شي شركات وصافي، ماشي شي حاجة بزاف بزاف. المهم هادو هما الشركات اللي كاينين الخوت هنايا وداكشي اللي كاينين في هاد ال polígono هذا. ماشي شي حاجة بزاف كما قلت لكم، شي حاجة قليله. هادشي اللي كاين الخوت. كاين هنايا واحد الرمز نتاع ال train الخوت. المهم والشركات كاين، حنا ما غرضناش بهاد الشركات وهادشي ولا ال polígono، نبينو ال polígono. الغرض ديالنا وهو نبينو لقطات في الطريق ان شاء الله باذن الله الى مدينة طوريلافيغا بالمقاتله اللي بغيتكم تعطيو تحية للمقاتله الخوت. يلا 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 يلا. المهم هادشي اللي كاين اخوتي. شوفوا كيفاش دايرة القضية. كاين واحد شوية ديال، المهم ما كاين صهد ما كاين برد، ولكن كاين بحال واحد شوية ديال العجاج داكشي باش ما نعرفاش يكون كيتسمع الصوت ديالي ولا. المهم خليكم معايا في الفيديو ونبينوا لقطات زوينين ان شاء الله باذن الله اخوتي. اول حاجة الخوت غادي نبين لكم كيفاش دايرة القضية هنايا. غادي نمشيو دابا لاول pueblo غادي نتلاحوا عليه. المهم غادي تشوفوا ان شاء الله باذن الله. شوفوا غير هاد الجبال هادي، العظمة ديال الله تبارك الله كيفاش دايرة القضية هنايا. شوفوا هاد الشجر. المهم هاد الشجر هادو مستغلين هاد البلايص هادو الخضر ودايرين فيهم واحد الكراسة للاستراحه، يعني الا بغيت تجي تجلس انت والعائلة ديالك هنايا وداكشي كاينين واحد الكراسة تمايا الخوت. هما دوك تحت هاد الشجر هذا مضلله القضية، وهاد الجبال تبارك الله كيفاش دايرين. المهم الطريق ديما مقادين، هما هذا الطريق ديما مقادين هنايا. الطريق اي بلاصة في اي بلاصة يعني راك تقدر تمشي لاي بلاصة تتلقى جنب الطريق كتلقى فيها الطريق نتاع البيكالات، يعني الطريق نتاع المقاتلات الخوت او نتاع المشي هنايا بالخضر هنايا كيتمشاو. المهم الناس. المهم ال pueblo الاولاني اللي قربنا ليها الخوت هو لاس كالداس دي بيسايا. لاس كالداس دي بيسايا بقات 0.8 كيلومتر، يعني قربات لواحد الكيلومتر اللي باقية له. وكاين موراه واحد ال pueblo سميتو ريو كوربو ولا المهم شي حاجة بحال هكذا، راها في ديك ال placa الخوت اللي كتشوفوها هنايا، ها ريو كوربو. باقا له 2.5 ان شاء الله باذن الله، وغادي نشوفوا كيفاش دايرة القضية. راه شي حاجة زوينة يا الخوت فهاد كانطابريا، راه شي طبيعة زينة يا الخوت، يعني كانت عزيزه عليك الطبيعة وكانت عزيزه عليك هاد التجولات وهاد المغامرات وهاد الشيء. ما تنساش تابونا في القناة الاخ، هادشي اللي غادي نقول لك. يلا خليكم معايا في فيديو الخوت. المهم كما كتشوفوا راه واحد المقاتلة سبقتني، ويلا ما كاينين المقاتلة، ما كاين غير الركابي الخوت، الركابي. يلا الا كانت شي زيت قديمة ولا شي اتاي قديم تاع سنين هادي يبان دابا الخوت، اتاي والخبز يبانو دابا. هذا كاين شو الحب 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 الخوت، ها انتم الخوت الحب. علاش الحب؟ المدام ديالو ناعسه تما هو كاين. والنشاط مع هاد الخوت هادو. برافو. Muy bien, muchas gracias. Gracias. De Chile. Ah, tú Chile. ¿Y tú? Yo Marruecos, el desierto de Marruecos. Ya. Sí. Ya. Qué bien. Te felicito que ande por estos lados entonces, pues. Claro. Es tu mujer, sí, ¿verdad? Sí, mi mujer. Ah, porque estaba hablando aquí en el vídeo, he dicho muy que... bien, muy bien, sí. Mira el amor. La mujer está dormida y él está cantando. Te está tocando, claro. Sí, pero bueno. Encantado. Eco, eco. Venga, gracias. Hasta luego. شتو الخوت؟ هانتوما الحب الحب القاتل اخوتي. ها هي ديك ناس مسكينه وكذا والعالم، وهو هو من تشيلي، هو كيعزف ليها. المهم اش غادي نقول لكم، شطحنا ورحنا وحنا دخلنا لاس كالداس دي بيسايا. هذه الدخلة ديال لاس كالداس دي بيسايا الخوت، déjà وريت لكم كيفاش دايرة القضية هنايا. هانتوما الخوت هذه هي الدخلة ديال لاس كالداس دي بيسايا. في المهم واحد ال pueblo صغير، كما كتشوفوا الطبيعة والجمال. هذا هو باش كتعجبك هاد كانطابريا الخوت. تبارك الله بهاد الخضوريه وهاد الشيء زين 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 زين. المهم هاد الشيء معتبر مبرع. اش غادي نقول لكم؟ بقيت كنتفكر غير هاد السيد هذا، هاد السيد الخوت المدام ناعسه وهو كيعزف، العزف ثم الغناء. المهم خليكم معايا في الفيديو الخوت، راه شي حاجة نواديه في هاد الطريق هادي ان شاء الله. هنا كيجيو بزاف ديال السياح في هاد البلاصة، واخا pueblo صغير وداكشي كيجيو كيشوفوا هاد التراث ديالهم وهادشي كاين فيه ما يتشاف. هادشي اللي كاين الخوت، كاين ما يتشاف، كاين ما يتشاف، حتى الخضوريه وداكشي معلم معلم معلم. وهنا الخوت كندخلوا لل pueblo الاخر اللي ما عرفت السمية ديالو، المهم ما كاين حتى شي اشكال. اش غادي يقول لكم الخوت، pueblo ما عرفناش السمية ديالو. المهم هذا فيه غير شي جوج ديور ثلاثة ديور، وفيه هنا واحد اللعيبة نتاع واحد الواد كيجيو الناس كيتبحروا فيها. هادشي اللي كاين، هادشي اللي كاين. ها هي دي، ها نتوما الخوت اش كاين في هاد، ها نتوما، ها نتوما اش كي دايرة الدعوة تما الخوت. هادو الخوت غير نتاع الصيف يا خوتي، هادي غير نتاع الصيف، قلتها معتبره هادي، هاد القليته هادي غير نتاع العمان نيت. من داك الجرف يطلع بنادم، من داك الجرف يتصوت، والله الا معتبره يا الخوت هادي. هادشي اللي كاين. نمشيو نزيدو من لهيه الخوت، بان لي شي ناس تما شي قماقم وكذا والعالم، نمشيو نزيدو نضربو دورة من تما. المهم كنصيحه الخوت، اللي خرج بحال هكذا يهز معاه الاحتياط. شوف شوف شوف، أو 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 هنا أقف احتراما لهاد الكلاتي الخوت، والله الا هاد الكلاتي غير نتاع العمان اخوتي، هاد الكلاتي والله الا غير ديال العمان. شوف الخوت كي دايرة الدعوة يا صاحبي، هادي غير نتاع الصيف اخوتي، نتاع الصيف ان شاء الله باذن الله يجي بنادم كريطيبتو كذا والمسائل ديال نتاع الماكلة وداكشي، ويجي صيف هنايا. ال train كيدوز من لاس من الفوق الخوت، ما عرف ما يكونش كيبان غير شي حاجة هي هذيك. داز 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 هنايا غادي يدوز، غادي يبان لكم راه ال train الخوت، يعني كيدوز من هاد الجهة. ال train هذا جاي من سانتاندير، ال train جاي من سانتاندير الخوت. كاينين هنايا شي عباد الله، شي ناس واقفين هنايا بالطوموبيلات ديالهم، يعني كيجيو لهنايا كيرتاحوا كذا، مع كاين واحد شوية. المهم بالنسبة لينا ما كايناش الحرارة، ولكن بالنسبة لهم الخوت غير كتخرج شوية الشمس كيجيو لهنايا، كيجيو للبلايص نتاع المبرده، البلايص المبرده كيجيو يضربوا دوره، كيجلسوا كذا كيتبردوا. هادشي اللي كاين الخوت. المهم الخوت هنايا كاينين جوج طرق. الا مشينا من هاد الطريق غادي تخرجنا حتى هي في طوري لابيغا، ولا مشينا في هاد الطريق غادي تخرجنا في طوري لابيغا. ولكن الخوت قبل ما غنخرجوا في طوري لابيغا غندوزو على واحد البلاصة سميتها بيرنوليس، غندوزو على واحد البلاصة سميتها بيرنوليس، يعني غادي تكون الطريق بعيدة شوية، يعني الخوت غادي تكون بعيدة شوية الطريق. الا مشينا حتى لبيرنوليس عاد ندورو لطوري لابيغا. فلهذا الخوت غادي نتقبوا من هاد الجهة ان شاء الله باذن الله لطوري لابيغا ان شاء الله. غادي تكون الطريق ساهله، تكون الطريق قريبه. كاين واحد ال pueblo هنايا، ها هو داك واحد ال pueblo الخوت كاين هنايا صغير، واحد ال pueblo صغير اللي قلنا عليه هو ريو كوربو، ها هو داك صغير الخوت هنايا كما كتشوفوا راه عليهاش. حنا غندوزو من هاد الطريق اخوت، ما كذبش عليكم، باش نسهلوا الطريق باش تكون قريبه ان شاء الله باذن الله. وهادشي اللي كاين كما كتشوفوا الخوت. نهبطوا بعدا مع هاد الهبطه هادي، كاينين مسائل، كاين شي حاجة زوينة هنايا. هاد المقاهي هادو واش زينين، كتجي كتريح هنايا الخوت، كتشوف الطبيعة وكتشوف الخضوريه وتشوف المياه تجري قدامك. لكن اليوم لا يمكننا الجلوس. عليكم السلام. هذا عرف هنا، عرفنا مسلمين. داكشي زين ملي يقولك شي واحد، كتلقى شي واحد بحال هكا كيقولك السلام عليكم، كتقول له عليكم السلام. الناس راه كتاكل هنايا، كتقهوى كتاكل، ولكن حنا الحمد لله نعمنا الله بواحد الحاجة سميتها القناعة. غادي ندخلوا لواحد الزنقة بينتا في واحد الفيديو، بينتا في واحد الفيديو واحد الزنقة معتبره اخوت. عجبتني هاد الزنقة هادي. المهم الزنقة معتبره، سوف اقف هنا. وقفه احتجاجية على هاد الزنقة هادي. كما كتشوفوا الخوت، هاد الزنقة هادي كيفاش دايرة القضيه، معلمه. شتيوها الخوت؟ هانتوما الخوت كيفاش دايرة هاد الزنقة هادي، معلمه والله الا معتبره. هادي راه déjà بينتها في واحد الفيديو كما كتشوفوا. هانتوما الخوت، حتى الديور نتاع الحجر جايبينهم معتبرين، يعني البالكويات الخوت بالخشب، داكشي زين زين زين. ها واحد المقاتلة محطوطة هنايا الخوت ومقادين لها المقاتله، ها هي هادي. كاين هنايا الخوت كما كتشوفوا هادشي اللي كاين اخوتي، مقادين لهاد الزنقة هادي. والله كاينين جوج زناقي، كاين هاد الزنقة هادي اللي كاينه في هاد ال pueblo، وعاوتاني في واحد الدخلة ديال كارتيس، واحد ال pueblo اخر في كارتيس قريب لطوري لافيغا. رانا درنا واحد الفيديو على ديك الزنقة حتى هي بحال هكذا، غير هادي زينينها شوية بزاف بالورد، يعني موردينها الخوت. هادشي اللي كاين. ها انتم الخوت، والله الا شي حاجة الا معتبره اخوتي، ها انتم شي حاجة، ها انتم داكشي منويض. وكنت دايز déjà وشتي هذا الراجل هذا، ها déjà شتو وعاوتاني يعني دايز وكنشوفو عاوتاني، وشافني كنصور وها هو ذا كيشوفني كنصور، وهادشي اللي كاين. كاين هاد ال pueblo الخوت تيبان لي نقيقي شوية هاد ال pueblo هذا، كاين هاد الملعب فيه كذا العالم. اش غادي نقول لكم، هاد ال pueblo هذا يكون كاين شي حاجة في الشطر الخوت تكون مزيانه والله. يعني ملي تيبان هكذا البويبلويات اللي تيكونوا مطرفين، تيكونوا نقيين هكذا وكذا، كيكونوا كيلوحوا في الشطره مزيان الخوت. المهم هاد الملعب كما كتشوفوا ملعب هنايا، هما كيستغلوا اي بلاصة فيها الخضوريه كيستغلوها كيديروها ملاعب. هادشي اللي كاين، الماء ديما كيجري قدامنا من هاد الجهة ما من هاد الجهة. المهم هادشي اللي كاين الخوت، غنجيبو نزيدو نزيدو نزيدو، راه ما بقى والو طوري لا فيغا الخوت، ما بقى والو ما بقى والو. راه دابا كنهز غير لقطات باش ما تشوفوش هكذا لقطات تقولوا كذا، كنهزو لقطات الخوت اللي غنبينو ان شاء الله باذن الله. هادشي اللي كنهزو في الفيديو لقطات وكنحطوهم. الا بغينا نديرو فيديو من départ حتى لطوري لا فيغا غادي يكلفنا بزاف الخوت، يعني وغادي تملوا وما غاديش تشوفوا الفيديو. فلهذا الخوت كنهزو غير لقطات هنايا، الناس كيجيو يتبرعوا في هذه الطبيعة هذه وكذا. المهم كاين هنايا شي لعيبات نتاع الانشطة وداكشي. المهم نزيدو من جديد الخوت، كندخلو للزنقه اللي قلت لكم بحال هذيك الزنقة اللي دخلنا لها قبيلات، غير هاد الزنقة الخوت ما فيهاش بزاف ديال الورد. هاد الزنقة كما كتشوفوا الخوت هادشي اللي كاين فيها هنايا. المهم شي حاجة المهم قليله ضعيفة، ماشي كي بحال في الاول الخوت. ديك الزنقة الاولانية فيها بزاف ديال الورد، غير هادي طويلة على ديك الزنقة الاخرى، يعني داكشي اللي في هاديك ما كاينش في هادي، وهداك الشيء اللي كاين في هادي ما كاينش في هادي. هذيك الزنقة فيها بزاف ديال الورد، فيها بزاف ديال شي حاجة زوينة هنا وقصيره. هنا عاوتاني الخوت الزنقة طويلة ولكن ما فيهاش بزاف ديال الورد. المهم كما كتشوفوا هنايا السياح كيجيو الخوت بزاف، هادو طاليانيين الخوت كيجيو هنايا سياح بزاف كيضربوا من هاد الجهات. هنا دخلنا الخوت لواحد ال partie داخله في كارتيس اللي قريبه لطوري لا فيغا. المهم هاد ال partie قريبه شوية لطوري لا فيغا، كاينه في كارتيس. المهم كما كتشوفوا هادشي اللي كاين الخوت. هاد الزنقة شوية طويلة، كاينه واحد ال palmera هنايا، واحد النخلة تعبر عن درعه تافيلات، يعني درعه تافيلات موجودة هنايا الخوت. كما قلت في واحد الفيديو سابق، يعني هنايا كتلقاهم دايرين واحد الكراسة فيهم الكتاب، فيهم الكتابة، كتكون جالس كتقرا في الكرسي، كرسي في كتابه، جلس وقرا. الخوت شي حاجة زوينة. مع البارح والبارح كانت عندهم الخوت، البارح والبارح كان عندهم شي حفلات وداك الشيء. يعني هنايا الخوت. هنا الخوت غادي يكونوا زاهين. دابا راه كاين شي حاجة هنايا في هاد ال parcelle هادي، شي cumpleaños ولا شي حفلة كاينه هنايا الخوت. هنا كاينه شي حفله. المهم هما راكم عارفين ناشطين نشاط. كما قلت لكم الخوت، هنايا نكونوا كندخلوا لواحد البلاصة سميتها كارتيس بالديور ديالها زوينة بزاف بزاف كما كتشوفوا هكذا. هاد ال parcelle داخله في طوريلافيغا حتى هي. هاد كارتيس هادي الخوت pueblo صغير ظريف زوين كيتعامل. المهم هادشي اللي كاين الخوت. غادي نمشيو نزيدو باش ندخلو لطوريلافيغا اللي ما بقى لها والو ان شاء الله باذن الله، باقي لها شي حاجة قليله ضعيفة. المهم الا بقيتو معايا في الفيديو غادي ندخلو لطوريلافيغا ونشوفو طوريلافيغا كيفاش دايرة، ندورو فيها واحد الدورة خفيفة ظريفة ان شاء الله باذن الله. وهادشي اللي كاين اخوتي، هادشي اللي كاين. ما بقاش بزاف لطوريلافيغا، باقي غير شوية الخوت، اصبروا صبروا معنا راه بقى غير شوية. كما قلت لكم الخوت، هاد كارتيس هادي داخله في طوريلافيغا، يعني ما تحس براسك تكون كدور في كارتيس، ما تحس براسك حتى تدخل لطوريلافيغا. هادشي اللي كاين اخوتي. دابا حنا في كارتيس، حنا في كارتيس الخوت. واحد شوية غادي نقول لكم حنا في طوريلافيغا الخوت. هادشي اللي كاين اخوتي. المهم كما كتشوفوا الاجواء كي دايرة، غندخلوا لواحد البلاصة من كارتيس لواحد البلاصة سميتها طانوس، وكذلك طانوس. هاد طانوس الخوت كيدوز من حدا ال train في هذيك المحطة نتاع ال train اللي كيدير مدريد اليكانتي. المهم الاجواء الخوت كيفاش دايرة، مشى واحد شوية قضية المقاتلة كدور من ال pueblo كدور في المدينة. يعني هاد المقاتلة هادي الخوت راه غنتهلا فيها، هادي غادي نتهلا فيها يا الخوت. طوريلافيغا الخوت كما كتشوفوا هنا غادي ندخلوا واحد الحي سميتو كامبوسانو. كامبوسانو غندخلوا واحد الحي هنايا. المقاتلة المقاتلة كدور في المدينة الخوت. هاد المقاتلة هادي غادي توصل لهادي اشبيلية من الشمال للجنوب. هاد المقاتلة هادي اصبروا عليا غيكون الوقت ان شاء الله باذن الله. هاد المقاتلة غادي تقطع. المهم راكم عارفين الخوت. هنايا الطريق نحيدو واحد شوية التصوار، نصورو شي هنايا مع كيدوزو الطوموبيلات، تمشي ترفعنا شي طوموبيل. من هذا ال rond-point الخوت غادي نكونو دخلنا لطوريلافيغا ان شاء الله باذن الله. هذه هي طوريلافيغا الخوت كما كتشوفوا، الطوريلافيغا. تشوفوا حنا دخلنا لطوريلافيغا. هذه هي طوريلافيغا، هنا كثير فيها المغاربة، المغاربة كثير وكثر. الا مشيتي لل centre نتاع طوريلافيغا الخوت، يعني اي زنقه درتي فيها كتلقى مغربي مغربي. المهم كما كتشوفوا الخوت هنايا غنحاولوا نصوروا ونضربوا دوره خفيفة ظريفة ان شاء الله باذن الله باش نجيبوا الدورة ان شاء الله الخوت. هادشي اللي كاين. هانتوما اخوتي طوريلافيغا كيفاش داير. دابا انا كنصور وغادي نقطع الطريق وكذا والعالم شفتوا الخوت. كاين واحد شوية البرد داكشي باش الخوت. تقبلوا الفيديو، تقبلوا الفيديو الخوت واخا فيه البرد معليش. المهم كتشوف بنادم كيشوف شنو كاين. احنا وصلنا لطوريلافيغا شي بيكالاق المقاتلة. كنوصلوا لتوريلافيغا.